ضحكة بريئة وأيام تتوب منا الحقيقة، أيام نكروت ضحكة بريئة وأيام تتوب منا الحقيقة، أيام نشوف في يوم يشوفنا خوفنا من أيام تفرق الرفاقة والرفيق يا صديق يا صديق. بنقلب في حكاوي الفقراء القدرة عايشين والكبرى عايشين، في عرقهم وفدقهم بيزيدوا في خيرهم ودغيرهم، ميت متكفن متعفن في الغيب بالداري بالداري، الراح يتعلم وابوه الفلاح متقلب، في قرشك يا عبيوه وكرشك يتفضل ويتقضى علامه، ده كلامه حيبان متنور ومدور في الخلق بحالها، ما نلاقي غير البداري متعلم متفهم خالص ودراسس لكلام مترقي ومتنقي وقادر يلغتنا وياخدنا لشوط حلمانة وأمانة، في أحلامنا تجينا وبعنينا حنشوف المعنى وبدماغنا هنقوي دراعنا، والباشا والباهي اسمعنا ونقول الآه، المخلوقة محروقة الكلمة بتوجعنا تنفعنا، الكلمة الحراقة فراقة بنضرنا وبيننا والأنة راح تخرج منا وأمنا يتفجر يخرج راح يفرق عن حلم الفقراء، بكرة يكبر بالداري بالداري راجع من بندر ومتبندر على الحارة وناسها إحساسها راح ينطق تاني، وأغاني البلد المخفية في النهاية يلا نغنيها خليها توصل في العالي وتهزهز في قلوبنا البسمة، والنسمة هترقص ويانا وعشان الليلة الأفراح، فلاح البسكة عطف سكة عالمسقة بيلمح سنورة عصورة بتزقزق غروة، شموسة وشمسية يا حلو أنا ههرب منك عالدروة، توصلني خيوطك على خدي واضحكلك وفي قلب النشوة، سنورة بمنديلها الأخضر متعطر على القورة وفارد متلتل بيحل الصورة، بنداري الواد المتعلم متسمر على الأرض وواقف مش لافف ناسع على راسه ولا عايق بالشملة البيضة وعويضة شافه على السكة، بنداري خلصت علامك ده كلامك سابق لسلامك، في قلوبنا الشوق اللي بينطق قول انطق دي بلدنا خلاص، راح تتنطق وتلعلع وسط البشوات وتكون زي ابن الباشا عماشة الفارد مخلابه أنيابه بتعد عظامنا أحلامنا المكبوتة، هتظهر عن هجري وهبشر أبوك يا عليوة يا أبو البنداري، بنداري راجع بالبندر متقدر على الحارة وناسها إحساسها رح ينطق تاني، وأغاني البلد المخفية في نهية، بنداري واقف على الكون والقوم تتلمس خطواته متحمس من حزن إخواته، إخواني استنزاركم كان علشاني وأديني راجع بكياني وحناني، بالطينة السودة والدودة المحطوطة في برها وبخيرها تتهنى وتكبر وبتشفو الدم النازف من جسم الفلاح الكادح، ويا فالح أرضك ما تسيبها ده حبيبها عرقك ودراعك ودراعك جاهز ونحافظ عشقك للطينة وأمينة، حياتك على أرضك على عرضك هبسوم وتدافع ويا رافع على الخلق اكربها قلوبها الهفتانة انداست من عالي الصرماطي السكة والحكة في مناخيرهم غيزة وغليزة، قلوب القدارة سارقين منا البيت والحارة والحارة صبحت شقيانة عدمانة من الآه، يا صاحبي ويا صاحبي افهم أحوالي أحوالي أحوالك برضك دودة السرحانة في أرضك مش ممكن هتقوم من طينها إن لم تحرقها وتدفنها، وشقوق الأرض الشرقانة هتعود شربانة وتتسوى تتلوع لنا العطشانة لحنين في سنين غابت عنا، وسمعنا في حواديت عالجنة وأتاري الجنة في أحلامنا، وحقيقة حلمنا كنتوها سووها البنداري لأهله تندهلوا نداها في بيرها البير المليان بغلان وحناكم برسان وسنان بتقرقش في دماغ الفقرة، ويا فقرة عودوا من بيوتكم ويا فقرة عودوا من بيوتكم، بالداري هتفكروا في بيته وفي غيته مزروعة الآهر
دواها الحبات الغلة والقلة جنب الشربية والجلة لماها صبيحة وفضيحة. ده البت ما هي استولت على حتة جلة من خط صبيحة المتحدد، بعدين اتقسموها خرجت وصبيحة راحت على بيتها. أمها كانت ست إخواتها وعجنها كان في الربعية، وبهية متقرص عيشها والنار المحمية في محمى بتسوي العيش متقرص متقرص جوفكم يا ولاد، متقرص جوفكم يا ولاد بالسخنة أبو زبدة والكبدة الغرقانة قدام، ومدام النار اللي في فرنك من قادة هنحط بطاطا بقلاطة هنحلل سنة، نتمنى الضيف اللي هيجي هنقدم له خص مليجي، هنقشر ونطر قلوبنا نتمدد في الفسحة وننعس، وهنصحى ونطلع على الكوم ونرصرص في حكاوى أيامنا أحلامنا الغرقانة في ساقية، ودي باقية حواديت الساقية على الغولة وعيونها الحمراء، وفي عز الظهرية بتطلع تتدلع تتمخطر ترقص للدارة ورا ظهر الشجرة، نسمعها بتقول بأيامة مين ده اللي ساجر يتكلم ويقول لي حمراء عليكي يا غولة. الله عليك.